الله الرحمن الرحيم. طبختنا اليوم دجاج صالونة. نحتاج إلى دجاجة، بصل، ثوم، أي نوع من أنواع الخضار. أنا عندي هني بصل، ثوم، فلفل أخضر حار، بازلة، بامية، جزر، وآلو وفليفلة. نروح نقطع الخضرة ونرجع لكم مرة ثانية. عقب ما قطعنا الخضرة رجعنا لكم من جديد. نحط الدهن أو الزيت، بعدين نحط البصل مع الثوم عشان يتقلى. يعني يصير لونه ذهبي. قبل البصل شوي راح احط قطع دارسين، راح احط الآلو والجزر حطينا الآلو والجزر يتقلى مع البصل. راح نحط الدجاج الحين. نحط الدجاج شوي تاخذ لون. تغير لون الدجاجة شوي. راح نحط الماء الحين لحد ما يغطي الدجاجة، بس ما نزيد، بس لحد ما يغطيها. ونغطي القدر. قبل ما اغطيه راح اضيف الليمون الاسود. اوكي، وراح اغطي القدر. بعد 10 دقايق راح احط باقي الخضرة، بازلة، الفلفل الاخضر، الفلفل الحار، الطماط، والبامية. ونسكر عليه مرة ثانية لين ما تنضج هذه الخضرة الجديدة. راح احط البهارات، كركم،
فلفل أسود، بزار دجاج، فلفل أحمر، ما راح أحط الملح الحين، الملح راح أأخره شوي لين ينضج كامل. الحين راح أحط الملح مع صلصة طماط، نحط صلصة طماط، باقي التوابل أو الكزبرة بس مو متوفرة عندي فما راح أحطها، ونخليه يطبخ على راحته ربع ساعة ونرجع له بعدين. تقريبا كذي خلصت صالونتنا. ذوقيها إذا محتاجة ملح. راح أخليها على نار هادية تطبخ بعد شوي علشان الجزر والآلو إذا ما طبخ. 10 دقايق وبنسكر عليها، وبالهنا والعافية.